مشترياتي قعدوا لهنا البنات. شوفوا، شريت هاد les bouquets نتاع حليت هكا الحوايج قدامي باه يبانوا لي، باه نقدر ندير لكم مشترياتي تمتم. نقصي صوت. شوفوا، شريت هادوما ونحطهم كيما هكا في هاد ال vase. شو انا شريت 3 bouquets روعه، جاو يهبلوا يهبلوا. هاد les plumes عجبوني انا الصراحه، شريت ثلاثه. ال vase هذا انا كنت شريته من عند ايكيا اللي سقسيوني البنات. تاتا، شوفوا واش شريت. هذا نحط فيه le linge sale، يهبل يهبل يهبل. شريت هاد la petite décoration اللي غادي نعلقها في بيت ماي بابا، نحط لها فيها les parfums تاعها. Elle est juste magnifique, elle est incroyable. شريت تاني une chicha، شريت كيلو تاع معسل. شوفوا داك le cadre اللي شريتو، il est pas beau؟ Il est pas beau؟ قولوا الحق، il est magnifique. Je veux rien savoir, il est incroyable. Il est magnifique. شوفوا عريانة دايرة هكا، c'est trop féminin, c'est trop sexy, c'est trop أنوثة، الأنوثة في هذا ال cadre. J'adore. انا نحب الحوايج كيما هكا، ما فيهاش وجه، donc ça va، ماهيش حرام. Voilà، donc شريت هاد oui هاد الشيشه، ها هي la couleur تاعها، هاي عجبتني. ما عمري شفت شيشه لون كيما هكا. C'est trop bien. يبيعوا معاها هذا كل. Ça c'est quoi؟ C'est le tuyau. Ok. طحت على واحد الحانوت تاع الشيشات، مخكم يحبس، يبيع حوايج جيزي. طحت على واحد الحانوت تاع الشيشه، شوفوا واش يبيع. دخت دخت دخت. عنده حوايج vraiment vraiment زعما روعه، يهبلوا يهبلوا. سوا شوفوا داك اللون، لون فيروزي turquoise. J'adore tout ce qui est bleu، نموت عليه، نعشق اختي اللون الازرق. هلا غيرك. اوه، en plus فيها هادو هكا كيف. Ça c'est quoi؟ نوريكم ال miroir اللي شريته عبالك. اوه là c'est les beaux. Le truc qui m'a coûté cher في هاد المشتريات الكل. غمضوا عينيكم، 1 2 3. ها ها، شوف، ها ها، من la marque نتاع Maisons du Monde البنات. مش normal، يهبل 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 يهبل، ما تهضروش معايا، يهبل. اجمل miroir شفته في حياتي. درك المشكله، من الصباح انا وصاحبتي متعاركين، هي تقول لي ديريه في الصالون، هي تقول لي ديريه في la chambre، وانا نقولها لا، نديروه في الصالون. المهم المشكله في الصالون راه ما يجيش، ما ظنيتش يجي parce que كبير كبير وثقيل بزاف. Donc je sais pas، soit يجي في l'entrée في ال couloir، soit يجي في la chambre. اما في الصالون je crois pas البنات، ثقيل، لازم له vraiment des crochets يكونوا vraiment spécial parce que ثقيل ثقيل، فيه واحد 30 40 كيلو normal. هذا تهبل تهبل تهبل. قولوا شو الحاجه اللي عجبتكم، شو الحاجه اللي ما عجبتكمش. انا صراحه كل شريته عجبني اليوم surtout. المهم شوفوا هذا اللي شريته المايفا، le cadre incroyable، يهبل يهبل يهبل. شوفوا هذه ثاني جات باهيه. دوك نحط لها les bouquets الاخرين. المرايه elle est incroyable aussi.